انت عارف اخوي مقروشنا. جزاك الله الف خير. ويدا شوف توقف في عارتنا. اقول نازل يدك يردي. شوف قمر مع مين يا شوف. واقفه بعد مع رجال؟ يعطيش فلوس؟ خلي ولدك ولا ما تعيشي. تعود ابليس يا اخوي. على اللي ما ترك حالي في حالي واخذ صوته من ابني واخذ شوفه هلا والله بعريس المديون هلا عمي هلا خالي هلا هلا اليوم ملكتي لازم تحضرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألف الصلاة والسلام يوم سكر الباب انت لا تفتح لا أجي أفتح وجهك الحين هذا يزن اللي ما يشتهي على وجهه أنا أوريه بعدين عندك قصري هو قول بس انت مو وجهك وجه قصر اقول نعم يا اخي انت وين جايبنا؟ عند شيخ خليك طويله مثل بنت تراب بني عبد الله قصر ترى طول شايفكم هذا الشيخ اللي قلت عنه انا من شفت وجهه وانا يا شيخ ضحك على الله بالملك كذا الحريم الطوار بعد هذه السيره ابي احط لك شيء حلو تعال روح على الشيخ ابي واجي كلاك واجي كلاك مش تمام والله شوف هذه شوف شوف يا اخوي هلي تعال واخيرا صرت طويله يا اخي اخلص مات في وقت يا اخي بلسني هذا جايك انا ابو قحصه هذا من شفت وجهه وانا غاسله يد الله على الجبس لا ورد الست يا ولد لا دماء العلو روده وسكر جيمس مين يا ابوي هذا هو جيمس يا زين الذاكر ها يلا قوم يا جيمس قم قم عطوني على الجمس خلصوني الله على الجمس الجمس لا لا وارد يا غبرة حتى ابوي انهبل